السلام عليكم. في هذا الفيديو سنتحدث عن دواء ماكسيلاز، وهو من الأدوية المعروفة في علاج التهابات الجهاز التنفسي العلوي، مثل التهاب الحلق، التهاب اللوزتين، التهاب البلعوم، والسعال المصحوب ببلغم. سنشرح كيف يعمل هذا الدواء، ومتى يستعمل، وما هي أهم الاحتياطات التي يجب الانتباه إليها. يحتوي ماكسيلاز على مادة فعالة تسمى ألفا أميلاز، وهي إنزيم يساعد على تفكيك الإفرازات المخاطية السميكة التي تتكون أثناء الالتهاب. عند الإصابة بعدوى فيروسية أو بكتيرية في الحلق أو الجهاز التنفسي العلوي، يفرز الجسم كميات أكبر من المخاط كوسيلة دفاعية، لكن هذا المخاط قد يصبح كثيفا ولزجا، مما يسبب الشعور بالاحتقان وصعوبة البلع وكثرة السعال. هنا يأتي دور ماكسيلاز، إذ يساعد على تقليل لزوجة المخاط وجعله أكثر سيولة، مما يسهل طرده ويخفف الإحساس بالانسداد. من دواعي استعمال ماكسيلاز: التهاب الحلق المصحوب بألم وصعوبة في البلع، التهاب اللوزتين، التهاب البلعوم، وكذلك السعال الرطب الذي يكون فيه بلغم كثيف. كما يمكن أن يساعد في تخفيف الالتهاب والاحتقان على مستوى الأغشية المخاطية في الفم والأنف. يتوفر ماكسيلاز عادة على شكل شراب للأطفال وأقراص أو شراب للبالغين. الجرعة المعتادة تكون 3 مرات يومياً، لكن يجب دائماً اتباع تعليمات الطبيب أو الصيدلي، لأن الجرعة قد تختلف حسب عمر المريض ووزنه وشدة الأعراض. من المهم أيضاً عدم تجاوز الجرعة الموصى بها وعدم استعمال الدواء لفترة طويلة دون استشارة طبية. ورغم أن ماكسيلاز يعتبر آمناً بشكل عام، إلا أنه قد يسبب في بعض الحالات النادرة آثاراً جانبية خفيفة مثل الغثيان، اضطراب المعدة، أو صداع بسيط. وفي حالات قليلة جداً قد تظهر تفاعلات تحسسية مثل طفح جلدي أو حكة، وعند حدوث ذلك يجب التوقف عن استعمال الدواء واستشارة الطبيب. ينصح بالحذر عند استخدام هذا الدواء لدى الأشخاص الذين لديهم حساسية معروفة تجاه مكوناته، كما يجب استشارة الطبيب قبل استعماله خلال فترة الحمل أو الرضاعة. وإذا استمرت الأعراض لأكثر من عدة أيام، أو ظهرت حرارة مرتفعة، أو ألم شديد في الحلق، فمن الضروري مراجعة الطبيب للتأكد من عدم وجود عدوى تحتاج إلى علاج مختلف مثل المضادات الحيوية. وفي الختام، ماكسيلاز هو دواء مساعد يخفف من أعراض التهابات الجهاز التنفسي العلوي عن طريق تقليل كثافة المخاط وتسهيل التخلص منه، مما يساهم في تحسين الراحة والتنفس. لكنه يبقى جزءاً من العلاج العرضي، ويجب دائماً التعامل مع الأعراض المستمرة أو الشديدة بجدية واستشارة مختص.